محلاه جانا برزق رمضان دق الباب، تسبيح وذنوب انمحت والدم والأحباب. أطعم وفطر الصايم دهار ولا تحسب لها حساب، ما يضيع يم ربك حشا مكتوبة بكتاب. هذا شنو دعاء الافطار الجديد بديعة؟ شكلك مستعجلة عليها. أنا ردت أقوم أشك حلقها بس رجلها قاعد. عاشت الأيادي، شنو هالأطباق الحلوة، الواحد يحير منين ياكل. اكلي من قدامك. انشبت ما حاكي وياك. اكل يمه توفيق، لا تستحي بيت عمك هذا. لا ما مستحي، بس يعني احس السفرة ناقصها اطفال. معقولة؟ شو انا شايفة اطفال؟ هسه غير قاعد افطر باحترام الا يفتحون حلقي. عصير مبدع، البرياني محترم. الف عافية اخوي ابو مبدع، هاي انا طابخته مو مرتك. بس هالمرة ضابطة الدورمة رهيبة مال اول. الف عافية اخوي ابو توفيق، هاي انا طابختها. غير كافي استعراض، غير ياكلن. بصراحة اكل امي لا يعلى عليه. هي شنو اعلانات؟ سدي بلقمة حبي، فتحتها ما لها داعي. اسم الله ابو بيتي، اسم الله. قوم ابدع، قوم جيب لعمك مي. شنو عمك ولك؟ اشو تعشى دور العمة؟ الرجال اختنق بديعة، خانقتهم وماتت الكلاب السود. تعاملي بنتك كأنه ليش؟ قومي بنتك الصخلة. لا تاج راسك بنتي، لا تغلطين. منو تاج راسي؟ تخلع العيون. منو تاج راسي؟